الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، وهو الكبير الذي عنت الوجوه لكبريائه. الله أكبر وهو الحي القيوم الذي دبر الكائنات بحكمته. الله أكبر وهو القادر الذي أبدع الموجودات وعمها بإحسانه ورحمته. الله أكبر كبيرا ومؤهلات المشرع الكامل، حتى خاطبه بقوله: وإنك لعلى خلق عظيم. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، عيدكم مبارك سعيد، وتقبل الله عيدا لميثاق الأخوة ووفاء للعهد. فليكن يوم العيد يوم فرح وسرور بين الأسر والعائلات والأقارب والجيران، حتى تعم السعادة وينتشر الفرح في جميع البيوت. فهنيئاً لكم ما قدمتم، وبشراكم الفوز بإذن الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. قال تعالى: وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيراً. اعفوا في هذا العيد عمن ظلمكم، تأسياً برسول الله صلى الله عليه وسلم عندما أصدر عفوه العام عن الذين ظلموه واعتدوا عليه وعلى أصحابه، وخاطبهم بقوله: ما تظنون